انه احنا بتوقف دولي وماكو مباريات، تعالوا خلينا نبدا بسلسلة جديدة، واللي هي السلسلة يوميا نعطيكم ثلاث لاعبين ارتدوا مثلا رقم 10، افضل ثلاث لاعبين ارتدوا الرقم 10، افضل ثلاث لاعبين ارتدوا الرقم 9، وهكذا لحد ما نوصل الى رقم 1 ويخلص التوقف الدولي. اليوم افضل ثلاث لاعبين ارتدوا الرقم 10. ثالث افضل لاعب بالتاريخ ارتدى الرقم 10 بالنسبة الي وحسب رأيي الشخصي، واللي طبق قاعدة العمر مجرد رقم، واللي هو اللاعب لوكا مودريتش. هذا حسب رأيي الشخصي، ثالث افضل لاعب بالعالم هو لوكا مودريتش ارتدى الرقم 10. ثاني افضل لاعب بالتاريخ ارتدى الرقم 10 واللي هو لاعب برشلونة واي سي ميلان وباريس سان جيرمان، اللي هو رونالدينيو، لاعب عالمي رونالدينيو، يعني ما تطلع من رونالدينيو ارتدى رقم 10، يعني افضل مهاري بالتاريخ. نقول لكم منو افضل لاعب بالتاريخ ارتدى الرقم 10، لا تنسانا من ال like وال follow. يعني اكيد كلكم عرفتوه، وهو الاسطورة ليونيل اندرياس ميسي، اسطورة برشلونة واسطوره الارجنتين. هذا اللاعب مستحيل يتكرر. ذولي افضل ثلاث لاعبين بالنسبة لي ارتدوا الرقم 10. انتم كتبوا لي بالتعليقات منو افضل لاعب ارتدى الرقم 10، وايضا لا تنسون تكتبون بالتعليقات اذا عجبتكم السلسلة على مود نستمر بيها.